هل يكون تقدير القضاء في هذه الليلة؟ بمعنى هل يقدر في تلك الليلة ما يكون في تلك السنة؟ والجواب لا، ليست ليلة القدر. ليلة القدر في رمضان. قال الله تعالى: إنا أنزلناه، أي القرآن، إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر. وقال الله تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. وعلى هذا فتكون ليلة القدر في رمضان لأنها الليلة التي أنزل الله فيها القرآن، والقرآن نزل في شهر رمضان، فيتعين أن تكون ليلة القدر في رمضان لا في غيره من الشهور. ومن ذلك ليلة النصف من شعبان، فإنها ليست ليلة القدر ولا يقدر فيها شيء مما يكون في تلك السنة، بل هي كغيرها من الليالي.